السلام عليكم، تدرخي بخير، الله يحفظك. الثلاجة اللي قلت لي ديال المانيا هي هذه، راه فيها واحد الروتوش هنا، هذه مستعملة، ما كتسماش روتوش، مستعملة فيها الروتوش ولكن d'origine، ما عمرها تصلحات. اللي برا ماركة زويونه. نعبر البرودة ديالها انت 5 درجات، حنا دايرين هنا في الربعه. بغيتي ديك الساعات تزيد ولا تنقص، كيمكن لك تنقص من الترموستا ديالها. نعبر لك عاوتاني الفريغو، ناقص 17، تبارك الله. دير الحاجة دغيا دغيا تجمد، ناقص 19. اللي مهم هو الموتور ديالها ما عمرو تصلح، الغاز ديالها d'origine كيف ما خرج من الشركه، باش ما كتحاشمش مع ال client. راه السلعة اللي كتكون معاوده راه كتكون في يد الله، تقدر تكون مصوبه مزيان، تقدر تكون la ferraille. بحال دابا دايرة في 6 درجات كافيه. congélateur في واحد ناقص 18 تا هو راه كافي. شوف تبارك الله حتى كتوصل حتى ناقص 26. قليل الثلاجة اللي تلقاهم كيوصلوا ناقص 26، اللي كيكون اكثرية professionnel. بحال دابا هادي واخا يخدمها لواحد شي restaurant ولا اي حاجة ما يخافش منها، حيت السلعة المانيا فيها التوصيل فابور. الا احتاج شي حاجة مرحبا بها الخوت.